السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة 12 عربية الفضائية. التعليم في العراق طبعا من وصل إلى مراحل عليا ومراحل لا يستهان بها طبعا، وخصوصا أصبح اليوم المدارس الأهلية والجامعات الأهلية لها دور بارز على جميع محافظات العراق. طبعا هذا النظام هو نظام عالمي معمول به قبل سنوات طويلة، لكنه بالعراق خصوصا بعد سقوط نظام صدام حسين أصبح المعول على نظام الجامعات الأهلية والمدارس الأهلية أكثر من الجامعات الحكومية لأسباب عديدة. راح اليوم نسلط هذا الضوء مع هذه الحلقة مع الأستاذ رعد إبراهيم. طبعا الأستاذ هو عضو الهيئة التأسيسية لمدارس الفراهيدي الأهلية في محافظة النجف الأشرف. حياك الله أستاذنا العزيز. أهلا وسهلا بكم. حفظك الله أستاذ. نرحب بقناة 12 عربية وبالكادر الموجود وبالأخ العزيز حسام الخفاجي صاحب أو مؤسس قناة 12 عربية. نعم. ونشكر جهوده في نشر الثقافة والاهتمام بقضية التعليم وباقي القطاعات في العراق. حياك الله أستاذ العزيز، حفظك الله. طبعا أنت كونك يعني عضو مؤسس لمدارس الفراهيدي الأهلية لمدارس النموذجية هي محافظة النجف الأشرف، برأيك سبب لجوء الناس إلى زج أبنائهم في المدارس الأهلية حتى في الجامعات الأهلية أكثر من الجامعات الحكومية، شنو الأسباب يعني حسب رأيك؟ يعني بالبداية قبل لا أجاوبك عن السؤال يعني أعطيك نبذة مختصرة عن مدارس فراهيدي الأهلية. نعم. مدارس فراهيدي الأهلية تأسست بجهود مجموعة من الأخوة المدرسين. نعم. سنة 2014 وبنينا هذا الصرح اللي هو عبارة عن يعني 112 قاعة دراسية مع ساحات رياضية مع مختبرات علمية متطورة على مساحة حوالي 7000 متر. والمدارس خلال هذه السنوات الماضية حققت نتائج متميزة على مستوى السادس العلمي وباقي المراحل، يعني تقريبا 350 إلى 60 طالب وطالبة في المجموعة الطبية ومثل هذا العدد في المجموعة الهندسية وباقي الكليات. أما قضية سؤالك اللي تفضلت به أنه ليش الناس تلجأ إلى زج أبنائها تسجيلهم في المدارس الأهلية، طبعا ما يخفى عليك ولا على كل المستمعين والمشاهدين الإهمال، أنا ما نقول متعمد، الإهمال الواضح الموجود في البنى التحتية في المدارس الحكومية والقرارات المتخبطة اللي يعني خلت الأهالي تفكر أنه زج أبنائها المدارس الأهلية، لأنه الأمور اللوجستية والبنى التحتية والمختبرات العلمية وطريقة التدريس والنظام المتبع في المدارس الأهلية فاق المدارس الحكومية. طبعا احنا نأسف لهذه القضية لأنه المفروض المدارس الحكومية تكون هي الرافدة الحقيقية. نعم. وبعدها المدارس الأهلية تكون هي سند للمدارس الحكومية. نعم. عدد الإقبال الطلبة أو الطلاب في مدارس الفراهيدي قد يعني نسبة الإقبال عليها؟ يعني احنا كعدد رسمي موجود لهذا العام تقريبا 3800 طالب وطالبة ابتداء من المرحلة الابتدائية والثانوية. ايش قد نسبة النجاح سنويا في العام الدراسي؟ نسبة النجاح لا تصل على الصف الثالث. نعم. يعني نسبة 87% صارت هاي السنة راحت. أما السادس يعني تدري قضية النسبة تحسب على الدورين. وبعض القرارات الموجودة بالتربية وزارة التربية وهي قرارات يعني نعتبرها أنها قرارات خاطئة، مسألة تأجيل الطالب والسماح للطالب بالتأجيل وإعادة السنة. نفت قضية النسبة في كل المدارس. يعني صارت قضية النسبة هي شيء ثانوي. نعم أستاذ، النشاطات هنالك نشاطات صفية تقوم بها مدارسكم، يعني مثلا سبورات ذكية، ملاعب رياضية، زي موحد للطلبة؟ طبعا هو مسألة زي موحد مطبق خاصة في المرحلة الابتدائية. نعم. والنشاطات الصفية موجودة. نعم. الساحات الرياضية والمختبرات العلمية. نعم. وكثير من النشاطات اللي يعني مختبرات الفنية ومختبرات الحاسوب والمهرجانات اللاصفية اللي على مدار السنة من 8 إلى 10 مهرجانات بين الفنية وبين الرياضية وبين العلمية. نعم أستاذ، برأيك شنو الخصائص اللي تميز الجامعات أو المدارس الحكومية الأهلية عن المدارس الحكومية؟
اكو فد يعني فد ميزه فد خصائص مثل ما تفضلت انا بالجواب على نعم. احد اسئلتك. نعم. هي مساله البنى التحتيه. البنى التحتيه ومساله الدوام المنتظم. يعني المدارس الاهليه نوعا ما يكون نظامها خاص بها. نعم. يعني ممكن انه قانونها شويه بمرونه، رغم انه احنا تابعين لقانون وزاره التربيه وقانون مديريه تربيه النجف، ونحترم هذا القانون وماشيين عليه. نعم. لكن البنى التحتيه واللي يلقاها الطالب، يعني ابسط شيء اعطيك مثلا مساله توفر المكانات الصحيه النظيفه، القاعه الدراسيه النظيفه، السبوره، الامور الرحله، باقي الامور اللوجستيه هاي يلقاها افضل المدارس الحكوميه. ومثل ما يعني قلت اتاسف اكرر اسفي انه المدارس الحكوميه وصلت لهذا الحد، وان شاء الله اتمنى يعني انه تنمو وتصير هي الاولى وهي الرافد، واحنا بعد ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ، التعامل مع اقساط الطلبه شلون تعاملكم وياه؟ دفعه واحده على شكل دفعات؟ لا هو اكيد يعني ظرف البلد اكو الناس مثلا فد استثناء لبعض عوائل الشهداء؟ طبعا احنا عندنا تعامل مع مؤسسه مديريه الحج الشعبي. يعني ابناء شهداء الحج الشعبي لهم خاصه، يعني وبعض الحالات الخاصه والايتام والفقراء. واذا اكو بالمدرسه يعني اخوه 2 أو 3 أو 4 لهم حالات، هذا اكو حالات خاصه كثيره. يعني تقريبا عندنا 5 ابواب الحالات الانسانيه ابتداء من الشهداء نزولا. طبعا استاذ، ايضا عندي سؤال عن قبل فتره قانون صدر من وزاره التربيه والتعليم حول اضافه ماده الاخلاقيه. شنو تعقيبه على هذا الموضوع وشنو اسباب اضافه هذه الماده؟ والله هو القرار اجى متاخر. والله لانه يعني مع اعتزاز بالناس، واحنا عشائرنا وناسنا والعراقيين معروفين باخلاقهم وتربيتهم. لكن يعني انا رايي الشخصي قد اكون مخطئ، يعني عندنا ازمه اخلاق شويه. هي موجوده، عندنا ازمه اخلاق، فنحتاج هيك كتب. واحنا بالمناسبه يعني احنا مدارس فرحيد الاهليه كل مدرس فينا احنا دائما نوصيهم، وهم بدون ما نوصيهم. يعني حتى مدرس الفيزياء، الكيمياء، الاحياء، وهو دور علمي زين. مساله الارشاد ومساله انه يوصلون الامور الاخلاقيه للطالب ويعلموه يرشدوه للطريق الصحيح. كل المدرسه بكل كادرها، يعني ابتداء من المدير والكادر الاداري الى المؤسسين والقائمين على المدرسه الى الكادر التدريسي، الكل يعني متعاونين في هذه القضيه، قضيه الاخلاقيه، ولا سيما مدرسين الاسلاميه، يعني ماخذين دور فعال جدا في هالقضيه. طبعا المدارس الاهليه دائما هي تحافظ على هيبه الطالب. انا اللي ملاحظها يعني اكو حاله انتشرت بالعراق بالفتره الاخيره انه ضرب الطلاب او التلاميذ بصوره مفرطه، يعني اهانه، صوره يعني مهينه، صوره مهينه جدا. يعني هسه مرات تقول لك يابا هذا المعلم اب، المعلم لازم هو يكون هو الاب وهو من مصلحه الطالب، بس مو اني اضربه واصوره وانشر يعني مقطع مثل قبل فتره الفيديو. يعني هذا انا اقول هذا شلون الناس ساكته عليه؟ شلون المجتمع ساكت عليه؟ شلون وزاره التربيه والتعليم ساكته عليه؟ يعني تعال صورني واني اضرب الطلاب بعقوبه مال جندي يتعاقب، جندي يتعاقب. هاي اقول وحده هاي من الحالات تخلي الناس يعني تجذب ابنائها للمدارس الاهليه بيها احترامات للطالب. وهي حتى في شوف هاي المدارس الاهليه والجامعات الاهليه كانت في الدول العربيه ما يدخلها الا ابناء الطبقات الارستقراطيه، انه الاثرياء والارستقراطيين. ولذلك هم يعني احنا عكس العراق اللي هاي تجربه فريده انتشرت بالعراق هسه، يعتبرون انه الطالب الفاشل هو اللي يروح للجامعات الاهليه، يعني هيك اختبار. بس هي العكس بباقي الدول. بس عندك مثلا هاي المدارس خصوصا في مصر، يعني عندك عباقرة مثل طه حسين، عباس العقاد، اسلام انور عكاشة، هاي اكو عباقرة كلهم من جامعات اهلية. انا قريت عنهم يعني كلهم جامعات اهلية وغيرهم. فهاي الظاهرة ضرب الطلاب وكذا احنا نريد نوجه للناس حتى الناس يعرفون انه هاي الطرق يعني ما شلون تعبر عنها حضرتك. يعني تفضل تعقيبك على استاذ العزيز. وفي في كل مفصل سواء علمي، رياضي، فني، سياسي، لابد اكو خروقات، لابد اكو فالسلبيات. يعني هاي طبعا ظاهره الضرب مثل ما نعرف احنا جينا من شنو بالسبعينات، هاي الظاهره كانت موجوده بوزاره التربيه، كان المجتمع يتقبلها، رغم انه وزاره التربيه تاكد من زمان يعني قانون التربيه ينهي عن هاي الحاله. هي ظاهره سلبيه طبعا وظاهره ما مقبوله نهائيا، لانه هو هذا طفل ما عنده ذاك الاستيعاب، المفروض ما ارشده بالضرب،
لكن اكو بعض الاخوه التربويين يعني ثقافته ما تساعد انه يرشد الطالب بالطريقه الصحيحه، فيلجا لها الطرق، وهي طرق مرفوضه طبعا. وللعلم ترى هي بالتربيه رغم انه منشوره بالمواقع، بس ترى هي وزاره التربيه نسبتها جدا قليله. قليلة. قليله، بس انه تسوون ضجه اعلاميه عليها تصير، بس هي نسبتها يعني يجوز 1 ل 10,000. نعم. أستاذ، كم يبلغ عدد المدارس الأهلية الآن في النجف؟ نعم. والله حسب علمي أعتقد مدارسكم تصدر المركز الأول. يعني. نعم. مدارس احنا العام اول عام قبل كورونا جو وفد وزاري هنا. نعم. زار المدارس، قال اريد صورها وبعدين ودانا يعني تمنيت اشوفها، ودانا شهاده انه هي المدرسه الاولى. المدرسه الاولى مع اعتزاز واحترام بكل المدارس الموجوده، ان شاء الله كلهم مدارس محترمه واساتذه محترمين، لكن البنايه الرصينه والطريقه العلميه اللي ينطيها المدرس والقياده الصحيحه والاهتمام بالطالب اخلاقيا وعلميا، يعني مهتم حتى بزيه حتى بلبسه حتى بطبته بطلعته، يعني خلي المدارس تصدر المدارس الباقيه، وان شاء الله نتمنى يعني نكون افضل وافضل. ان شاء الله. صار لديكم اقتراح حول قضيه معينه تخدم الطلبه في الفتره القادمه؟ لا تقول اقتراح، قول مقترحات ما شاء الله. يعني انت كإنسان عايش بالعراق واي واحد يمكن يشخص فد مقترحين، لكن مساله انه تثبيت الدوام الرسمي، التقليل من العطل، الاهتمام بالمناهج، التغيير المستمر، التغيير السلبي المستمر بالمناهج. يعني انا بدرس فيزياء نفس الوقت، يعني خلال 10 سنوات مرتين 3 تغير منهج الفيزياء، وباقي المناهج كذلك. فنتمنى من وزارة التربية، وهي ان شاء الله جادة بهذا الجانب، انه تثبيت مسألة انه الدوام كان قبل يقولون يبدأ الدوام بالتاريخ الفلاني ينتهي بالتاريخ الفلاني، تيجي قائمة بداية الامتحان يكون نص السنة بهذا التاريخ. يعني تصور ان بعض القرارات يصدروها الصبح ثاني يوم يلغوها. يعني السنة هاي قبل يوم قالوا باكر امتحانات الابتدائية، سمعتوا به؟ نعم سمعت. زين. وطلعوا المدرسين المعلمين هي قاعاتكم باكر امتحانات ابتدائية. جينا هيئنا كملنا بالعشرة قالوا لا والله مو باكر. فهاي قرارات متخبطة، ان شاء الله نتمنى انه تكون قرارات سديدة ومدروسة. ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ، عندك فد شيء تضيفه؟ منا اي شيء باك تضيفه؟ اذا تحكي على الجانب يعني الجانب الوطني، اتمنى لهذا البلد ان شاء الله الازدهار والامان والخير لكل الناس ان شاء الله، واتمنى لطلبتنا التفوق، واتمنى لوزاره التربيه ان تكون جاده برفع مستوى التعليم بالعراق، وهي ان شاء الله من الوزارات السباقه لهذا الامر. والامر الاخير يعني احب اشكر الاستاذ الدكتور التربوي الناجح سيد عمار العرباوي، لأن كانت جهوده رائعة في تأسيس هذا الصرح، وأشكر جميع الأخوة المدرسين في هذا الصرح اللي بذلوا جهود جبارة، والشكر موصول للكادر الإداري والكادر الخدمي الموجود في مدارس فراهيد الأهلية، ولكل من ساهم في إنجاح هذا الصرح. وأنا أشكرك أستاذ على هذا اللقاء الجميل جدا. أعزائي المشاهدين، شكرا إلى الأستاذ رائد إبراهيم، مؤسس أو عضو الهيئة التأسيسية لمدارس الفراهيد الأهلية، على هذا اللقاء الجميل جدا. تقبلوا تحياتي حيدر الربيعي في الإعداد والتقديم. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.